سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. طبعا مثل ما تكلمنا ببداية في المقدمة أنه بتكون في معانا سلسلة نقدم فيها شروحات معينة. طبعا بنتكلم في المواضيع التالية، مثلا متى أبدأ هذه السلسلة. طبعا الأفضل وقت إنك تبدأ معانا في السلسلة إنك تكون عندك مقدمة في أمور البرمجة، واشتغلت في أمور برمجة بشكل بسيط. يعني بيكون هذا يعني يحبذ انه يكون قد بدأت في امور البرمجة، بحيث ان احنا بنتكلم في اشياء، نقول مفاهيم عامة، وايضا امكانات ممكن انت بتستفيد منها بشكل كبير جدا في مجال التفكير في البرمجة، وايضا في انك تستفيد في ارتباطك مع شركات ثانية. نفترض مش احنا شركة، هو مجرد الشجرة او الجيسون او هذا، تقدر ترتبط بها مع اي شجرة. بس احنا لو قدمنا خدمات بنقدمها بشكل اوتوماتيكي، يعني بتكون كل الخدمات فيها اوتوماتيكية الانشاء. فلما نحتاج احنا لما نعمل اشاره لحد يحتاج يشتغل معنا بالتقنيات اللي بنقدمها، بنحاول نرجع لهذه الفيديوهات، بحيث ان هذا الفيديوهات بتكون مرجع لكل من يحب يشتغل بالامكانيات اللي بنقدمها، وايضا لكل مبرمج يحتاج يبرمج باحترافيه ومفاهيم راسخه وتكون جذر قوي، يعني بهذا المصطلح، بهذا الوصف يعني. طبعا هل ابدا متى ابدا؟ تكلمنا انه لازم تكون في مفاهيم برمجيه سابقه، تكون اشتغلت في البرمجه باي شكل من الاشكال. هل هل ستحتاج هذه السلسله؟ طبعا انت من يقرر. طبعا احنا اكثر ما يمكن الاكثر ما بيكون في السلسله شيء عميق، انك بتغير فكرك البرمجي بشكل جذري. يعني اذا كنت تشتغل بشكل يعني غير مرتب، ترجع الى انك تترتب غصبا عنك، لانك هتلتزم شيء مرتب. فهذا الشيء يمكن الطموح اي مبرمج قد يلتزم. مثلا لو دخل في اطار عمل يتعب شويه في البدايه ويرجع يعني يحب الموضوع. طبعا الخدعه اطار العمل احنا ما نحبذش الالتزام المطلق بها. اذا التزمت فيها لانك تشتغل في شركه، انتبه انت شخصيا تلتزم فيها للابد، لانها بتنقص مفاهيم كبيره كنت لازم تفهمها. ننتقل للنقطة الثالثة، المفهوم العام والهدف من السلسلات. مثل ما ذكرنا، المفهوم العام انه بيكون في معانا في شروحات معينة بيكون هدفها انك تكون ترتفع بمستواك البرمجي، ترتفع بفكرك البرمجي، ايضا انك تكون في الخط الذي ممكن يرتبط فيه اي شركة ثانية. طبعا احنا اكثر ما بنتكلم فيه يعني على استراتيجية الجسم اكثر ما بيكون تعاملنا، ولكن بيكون فيها فكرة، بيكون فيها طريقة تفكير، بيكون فيها طريقة تعامل، بيكون فيها كيف يمكن يعني ايش التشابهات هو الاوبجكت اورينتد، وكيف ليش يعني لو نلاحظ الاوبجكت نستدعي نفس الاستدعاء اوبجكت. طبعا هذا يعني المفاهيم بندخل فيها، بنتكلم فيها بامور معينه، بتتابعونا فيها. طبعا النقاشات والحوارات بتكون مفتوحه، التعليقات في سواء في الفيس او في اليوتيوب او في اي مكان بتكون مفتوحه نتشارك فيها، وكل الامور بتكون واضحه ومفهومه، والكل ان شاء الله يتابعنا ويفهمها. طبعا وايضا من الهدف ان احنا بنتكلم في تقنيات اوتوماتيكيه، بنحاول ان ان هذا الدوره بتكون مرجع لكل من حيتعامل بالاطر الاوتوماتيكيه الذي احنا بنبرمجها، او انه هذا الاطر الاوتوماتيكيه اعتبرها اني بتعامل مع الجسم بصوره ذكيه. انت بتتعلم الجسم الذكيه هذه، وبنتابع الامور وبنتابع يعني بنفهم ايش ديزاين باترن، كيف ممكن الناس تفكر، احنا لازم نفكر مثلها، نشوف افضل الناس بتفكر نلاحق بعدها، وهكذا. او بنقارن تقنيات موجوده نزلت في الاسواق جديده، ومن يعني بنحاول ان احنا ندخل اشياء يمكن بتكون مهمه ان احنا نكون في الاوساط العربيه متابعين لمثل هذا الامور، من اجل ان احنا نكون احنا لو مستوانا العام في نقاشات كبيره، نحن الان مستوانا فوق ما كنا اليوم هذا. فلازم نحن بنحاول نحن نوصل رساله معينه هدفها ان احنا لازم نرتقي بالمستوى البرمجي كعرب. وهذا الشيء ان شاء الله بيكون له فوائد جذريه لنا للمدى البعيد، ولهذا احنا عملنا السلسله، وان شاء الله نتوفق فيها وانتم تستفيدوا منها ان شاء الله. طبعا مخرجات السلسله بتكون مثل ما ذكرنا فيها بتكون معانا انك قادر تفهم اشياء في الجيسون، ويعني بمعنى بالشجره، انك تفهم تسلسل البيانات، او تسلسل الفانكشن، او تسلسل المهم ان احنا بننقل فكره مفادها انك تفهم اشياء ممكن تشترك فيها مع بلاجنز. لو تعرف البلاجنز في الاضافات،
تقدر تفهم. اذا فهمت الاشياء هذه بتقدر انك تبني انت بلاجنز ذكيه. بتكون قدراتك البرمجيه، فكرك البرمجي بيكون فيه انفتاحات معينه، في ابواب معينه. طريقه برمجتك بتكون شويه اقوى واذكى. تطويرك المستقبلي بتكون اقوى وافضل مرات عديده يعني. طبعا هذا النقاط التي بنتركز فيها ونحاول نحن نفهمها في هذه السلسله، وان شاء الله نتوفق معكم فيها وتستفيدوا واحنا نقدر نوصل رساله. طبعا لو جينا نشوف مثلا كيف بنتعامل بالشجرة. طبعا الآن أغلبية تعاملنا غالبا بيكون إن إحنا كان نشتغل فاريبلات. مثلا لو جينا نشتغل فاريبل، مثلا هذا في الجهة الأيسر في الجافا سكريبت وفي الأيمن بالبي اتش بي. طبعا لما نشتغل بالفاريبلز طبعا نحبذ إنك الموضوع هذا تبطل تشتغل فيه، طبعا لعدة أسباب لعدة فوائد. طبعا ممكن تشتغل بشكل اوبجكت. اول فكره واول فائده من التعامل معها ان احنا نبطل نشتغل فاريبلات. طيب انا ممكن كيف اتعامل انتقل من الفاريبلات الى حاجه اسمها اوبجكت؟ طبعا بشوف بكل بساطه. مثلا لو جيت الان هذا بدل ما كنت اشتغل فيه بشكل فاريبل بشتغل فيه داخل اي اوبجكت، سواء كنت في الجافا سكريبت او كنت في البي اتش بي. مثلا بتجي على طول بشكل مباشر تقول له تيست، تجي تقول له تيست مثلا تيست واحد، وتقول فيه مثلا يساوي 10، بتدخلها داخل الشجرة وتكبر معك الشجرة. بس حلو المفهوم بيكون معك القوي شغال. مثلا وتخلي لانجوج بدل ما كانت هي اب مسمى اساسي فيها، وهذا تغير اسمها بدل ما هي لانجوج تخلي all variables. او مثلا ممكن تسميها وممكن تقسمها داخل، ممكن تعمل كومنتات داخل وتشتغل فيها. هذا جزء كذا، هذا جزء مثلا بروبرتيز، يعني مثلا بيشتغلوا فيها في مثلا بشكل في الاوبجكت اورينتد، ورجعت تجي تقولها الفانكشنات من تحت. مثلا مثل ما ذكرنا الفانكشن كنت بتشتغل فيها مثلا الفاريبل حطينا داخل الاوبجكت معانا، وحطينا قيمه هذه بنحطها بشكل اوبجكت معانا داخل الاوبجكت السابق. معناه ان احنا بنكبر الشجره. حلو، يعني معناته الشجره كبرت الان، بتبان ان هي بتتحول معنا. حلو، هذا المنطق وهذا الفكر بيعطيك امكانيات انك تكبر. حتى لو بنيت مشروع صغير وديت هذه المصطلحات وعرفت تشكل ابن واب وعرفت تكون اكبر واذكى بانك تشكل ابن واب بشكل اقوى واذكى واكبر. يعني مثلا لو دخلت في مستوى، طبعا ندخل معكم بالتدريج من اجل ما تتوهش معنا. طبعا في كلام بيكون كبير جدا حتى في مستوى. طبعا في قصه دخلت حاجه اسمها الجيسون سكيما، ايش تعمل كانها مثل سكيما حق قواعد البيانات، بس الجيسون سكيما فيها مميزات كبيره جدا ولها فوائد عديده. كنت تقول هذا التيست بيكون داخل كذا ويكون قيمته من كذا الى كذا، ويكون فاريبلز يعني عباره عن string او انتجر او من هذا الامور. طبعا الامور هذه بتشوفها انت معك لما تقدم لقدام بتعرف الامور واشياء كثيره. طبعا بدل ما كنا نشتغل هذا بشتغل بشروط بسيطه. نفس الخبر في البي اتش بي. طبعا في البي اتش بي ممكن اشتغل، انا حبت هذا الشغل افضل من انك تشتغل ببراكتس، افضل من انك تشتغل بكلمه اري. انت ممكن تشتغل بكلمه اري بدل البراكتس هذه، او تشتغل بالبراكتس. طبعا البراكتس بتكون اسرع بشكل كبير جدا. وهنا معك البريسز في الجافا سكريبت. طبعا حلو، يعني بدل ما بنشتغل في الفايربت بنشتغل داخل الاوبجكت. كيف الاستدعاءات؟ الاستدعاء بتكون بسيطه، انك تستدعي الاوبجكت الاساسي، تستدعي فيه سواء طبعا في الجافا سكريبت. طبعا هي ما هيش اوبجكت اورينتد، يعني اصلها ما تعتمدش على الاوبجكت، بس دخلوا متداخلات فيها الى انها اصبحت اني ممكن تعمل اشياء معينه، بس الاصل فيها ما هيش اوبجكت اورينتد. طبعا بتجي مثلا استدعاء وبعدين استدعاء الفاريبلز. طبعا قبل ما نحذف حاليا لما احنا نغير الاستدعاء بنغير الاستدعاء فقط، بدل ما هي مثلا هذا لانجوج بعدين نعمل لانجوج بنضيفها هذه مرتين فقط لا غير. بنضيفها مرتين مثلا من اجل بحيث ان احنا غيرنا، وهذا بنعمل له نفس الفكره ونفس بنعمل براكتس ونعمل فيها كلمه لانجوج نفس الفكره. طبعا يعني حلو، هذه طريقه السير. طبعا في الجافا سكريبت مثل ما ذكرنا ما بتفرقش، حتى انه لما تعمل دوت او كانك تتعامل معها اوبجكت او كانك تتعامل معها هذه ما بتفرقش معها بشكل كبير. طيب لما نتكلم كيف نعرف ان اللغه البرمجيه هي اوبجكت اورينتد او ما هيش اوبجكت اورينتد؟ طبعا هذا المصطلح على الماشي بس كذا.
طبعا إذا أنشأت أوبجكت في أي لغة برمجة وأنشأ لها كلاس افتراضي، يعرف أن هذا اللغة هي أصلا تتعامل مع أوبجكت أورينتد. طبعا أنت لو جيت تشوف، أنت هذا الآن ما أنشأناش كلاس ولا أنشأنا حاجة، مجرد ما أنشأ. لو جيت تشوفه إنه عمل لنا حاجة اسمها std كلاس افتراضي غصبا عنك. يعني دخلت في كلمة أوبجكت، دخلت في حقنا الدولة، يعني بالنسبة لهم هذا بيكون وصفنا وصف دولة، يعني دخلت أوبجكت، دخلت دولة. طبعا بندخل في الاوصاف هذه. طبعا كيف كلمه اوبجكت عند البي اتش بي قال دوله، وعند الجافا سكريبت ما قال حاجه اشتغل فيها وطور نفسك وابني حقك الدوله انت، كانه يقول لك هكذا. طبعا لما تدخل بعدين في الاوبجكت اورينتد، طبعا ايش دوله معناتها تدخل في حمايه، بتدخل في كيف تطور الشغله هذه العاديه الى شيء قوي. طبعا لما كان نتعلم في الاوبجكت اورينتد، العيب انه يعلمونا على مصطلحات اساسا من اساس فاريبلز، المفروض كان يكون المصطلحات الاساسيه، يعني لما يكون انكابسوليشن ويوريني هذا الشكل، انكابسوليشن هذا الشيء، يعني لانه ايش، انه بيخفي هذه ممكن ما تتعامل معاه هذه. ليش؟ انه انكابسوليشن لشيء كان اوبجكت، ما كانش يعني فاريبل وهذه الاشياء. يعني لما نلاقي المصطلح، لا عم نحاول نرسخ مفاهيم بهذا الشكل، بحيث اني تتعلم الشيء الاساسي الذي ممكن يفيدك يعني للمدى البعيد. طبعا الاوبجكت في البي اتش بتعامل بهذه الاستراتيجيه، انك تبني اوبجكت، يعني بتبني اوبجكت الخاص فيك نفس ما بتعمل في الجافا سكريبت، بس هذا بتعمله في نفس الفكره. لو حابب انك تحط اي فاريبل فيه، بتكبرها بصوره سهله، بتجي نفس الفكره، بدل ما تعمل فيها علامه الدولار بتعملها على طول كاسم مباشر. يعني تعملها مثلا كاسم مباشر، وتضيف المتغيرات حقك فيها، بدل ما كان في علامة النقطتين فوق بعض، هذه بتضيفها بالايكوال وهذه العلامة، تشتغل فيها بشكل طبيعي جدا، كأنك تشتغل في الفاريبلز بس داخل الاوبجكت نفسها. طريقة الاستدعاء مثل ما ذكرنا بتكون نفس الفكرة، انك تستدعيها نفس الاسلوب. مثلا لما نكبرها ونضيف هنا المتغيرات اسمها اجمال اخر. طبعا المفهوم عام انك تبطل تشتغل فاريبلات وتشتغل داخل اوبجكت. حلو. طيب نجرب مثلا ننفذ الموضوع هذا، نشوف هل بيقرا فعلا، هل بيقرا معنا في الجافا سكريبت، بيقرا لنا هاي هذه بيدنا في هلو، بنشوف كيفه ونتاكد بس انه بيقرا لنا او لا ما بيقراش. طبعا لما ترندر الجافا سكريبت ما بترندرش معك اذا كان الملف المباشر، ترندرها في الكونسول، بننسخها ونلصقها في الكونسول اجنبي. طبعا نفذ لنا وشفنا هلو، يعني قرانا هلو بشكل طبيعي. حلو جدا. يعني تعاملنا كاني بدل ما اقول هنا هلو واجي متغير هنا واسميه هاي واجي استدعيه داخل شجره، وارتب الشجره وافهم الشجره حقي وبشتغل فيها بشكل افضل واقوى. طبعا نفس الفكره في البي اتش بي. طبعا المفاهيم في البي اتش بي، طبعا مفاهيم في مفاهيم بتوصلك الى انك تعمل قدرات سحريه بس بتداخلات انت ترتبها بيدك. انت لما تشوف مشاريع ناس قبلك كنت تتوقع انك اخذت شيء عظيم واخذته وخبيته. حلو، خبيت ايش؟ اذا ما اشتغلت انت بيدك وبنيت اشياء كبيره بيدك، كانك يا غازي ما غزيت، كما يقول المثل. طبعا لازم انت تبني اشياء معينه، لازم تشتغل فيها اشياء، تعمل شجره وتكبر وتطلع وتنزل مثل ما ذكرنا، مثلا فاريبلات، ونعمل هذه الفاريبلات ونسمي لها اب ونسمي لها ابن ونسمي لها، من اجل ندخل نبدا نفكر صح. طبعا الاوبجكت اورينتد ممكن انا اقول لك انت ممكن تجلس تتقلب ما دام وانت شغال في الجيسونات وفي الاوبجكتات هذه، ممكن تتقلب انت تعمل شيء ذكي يولد لك كلاس اوتوماتيكي، مثلا تعملها انا بابليك، تسميه اب بابليك وانا برايفت، وانا وتعمل اشياء معينه ترندرها اوتوماتيكي، وتعمل طبعا ممكن تعمل فانكشن. طبعا بنوريكم في الفيديو القادم انك بتعمل فانكشنات، سلسله مش بيانات، فانكشنات. هل معقوله حتى في البيتش؟ طبعا في البيتش ما قد شفت انا ولا الى الان حد تعامل بهذا الاسلوب، رغم انه هو تقدر تستعمله انك تضيف فانكشن داخل شجره من الاوبجكت. طبعا بنتكلم في الفيديو القادم من اجل ما تكون الامور عندكم سهله ومفهومه. هذه الشجره بتمثل جافا سكريبت، هذه بتمثل بي اتش بي، وهكذا ممكن تتمثل معنا مثلا في لو جينا نمثلها مثلا بتتمثل معنا في شجره نقراها مثلا بهذا القراءه.
نقراها بشكل شجرة، وتقدر انك مثلا عندنا هنا مثلا تقدر تعالج الشجرة وتضيف وتكبر. افترض انك بتشتغل في شجرة بس بشكل واجهات مش بشكل برمجي، بتشتغل فيها بشكل سريع جدا. بتضيف مثلا اوبجكت جديد، تعمل اضافة وتضيفها، وتضيف شجرة داخل شجرة داخل شجرة، كيف ما مثلا تضيف هنا الموقع، وتضيف هنا القوائم، وتضيف هنا القائمة الرئيسية، تحولها إلى اوبجكت، وتضيف القوائم الجانبية، وتضيف لها البيانات الخاصة فيها، القوائم الرئيسية، وتحط البيانات الخاصة، وتبني شجرتك بشكل. إذا تعلمت مفهوم الشجرة في رأسك في تعاملاتك، تبدأ تنفتح إلى إلى التعامل الصحيح. طبعا المفاهيم اللي بتخبصك وتهربك من اوبجكت اورينتد ومن الاوبجكت ومن كل شيء، لا، خليك بسيط الان. انت بتفهم الاوبجكت كانه اعرف انه حتى لو افترضنا افتراضيا انه الاوبجكت اورينت كلها بتتخزن في قواعد الميت بشكل اوبجكت، كانها مثل اي بيانات عاديه. بس طريقه تفكيرك، مثلا لو جيت اقول لك هذا الاوبجكت اقراه لي، ايش بتشوفه؟ هتقول قرايتها عباره عن انه في اسماء بلغات وكلمات بيترجمها باللغات المطلوبه. حلو، قريتها وفهمت انه اوبجكت بيانات. حلو. لو اديت لك اوبجكت ثاني قلت لك هنا اسمه نيم، وهنا اسمه هنا النيم، هنا الديت، وهنا بيرث داي، هتقول هذا كأنه اوبجكت من نفسك بتتكلم على هذا الشيء، هتقول هذا كأنه اوبجكت. ليش؟ هذه عبارة عن خواص لأنها تحولت إلى كأنها بروبرتيز، وهنا عبارة عن اكشن وفانكشن بيقوم بها. حتى لو لما نعمل فانكشن، طبعا تعمل فانكشن اس وتضيفها فانكشن وتكتبها فانكشن طبيعية عادية، تكتب هنا الاسم حق الفانكشن، وهذا تضيفها فانكشن مع حقها المتغيرات. طبعا بتخليه في الفيديو القادم من أجل ما نطول عليكم. كل الامور بتكون سهله وبسيطه. نفس الفكره مثلا بالبي اتش بي، لما نجي نستدعي نتاكد انه استدعانا المطلوب. نتاكد بس من باب التاكيد، بنجي نشوف الاوبجكت في البي اتش بي. طبعا استدعانا هلو هلو هلو، ايش معناتها؟ انه انا قررنا هذه هاي، قررنا هلو. وطبعا ممكن من اجل ما تلخبط، انت بتشتغل بشكل في البدايه لو اشتغلت هكذا بتشتغل كانك اري. اذا حاب انك بدل ما تستدعي بالبراكتس بتستدعي بالسهم والقوس، كسهم، بتحولها الى اوبجكت. طبعا لو لاحظنا ان احنا الان ضفنا كلمه، هذه كلمه محجوزه في البي اتش بي، بتضيفها قبل اي براكتس او اي اري، بتحولها الى اوبجكت، بتتحول بشكل اوتوماتيكي الى اوبجكت، لان انك ممكن تتعامل معها بالاسهم هذه مثل ما شفنا. طبعا وتقدر يعني لما كنت تدخل طبعا في تداخلات، طبعا انا استدعيناها بشكل اوبجكت، الكبير الخارجي خلينا اوبجكت، والداخلي واحد منهم فقط خلينا اوبجكت. مثلا طبعا ممكن تعمل حاجه اسمها اري ماب، ممكن تعمل لهم لوب كامل تضيف لهم الاوبجكت بشكل كامل. طبعا من اجل ما تتداخل شو نخليها واحده واحده. طبعا هذا ممكن استدعيناها من خارج كانت اري، استدعيناها بشكل اري، ومن داخل استدعيناها بشكل اوبجكت انه اضاف لها الاوبجكت. طبعا الاوبجكت تعتبرها انه طريقة استدعاء. يعني لو فهمنا كلمة اوبجكت ايش بتعني بالذاكرة، نختم الموضوع بكلمة جميلة ومفيدة. انك في الذاكرة ما بتفرقش معاك تجي لي انك بروبرتيز، تجي لي اني اوبجكت كائن يتحول الى كائنات. انت عبارة عندي عن اوبجكت تتخزن مثلك مثل اي بيانات، اسمها، عنوانها، فيها فانكشن ما يعرفكش، بتعرفك انك تخزن عندي بيانات نفسها نفس اي اوبجكت على وجه الارض. يعني اوبجكت بيانات، اوبجكت اورينتد، لانه هو الكلام بيكون نفسه خبره في قاعده بيانات لها نفس المسمى. انت كيف برمج وكيف ركبت وكيف فهمت الموضوع وهيكلته بشكل اوبجكت اورينتد، هذا معناته انك انت الذي عملت هذا الشيء. وهذا اللي بنوصل فيه ان احنا نخلي هذا التخزين البسيط الى انه يكون ذكي ويكون فيه اوبجكت اورينتد ويكون فيه امكانيات وقدرات معينه. ننتهي اليوم هذا الدرس، ونلتقي ان شاء الله في الدرس القادم، ان شاء الله تكون الدرس مفهوم واضح وسهل.